ما عرفتيش بالضبط فين كيتواجد الماء في الارض ديالك؟ شريتي ارض او تتفكر تشري وما عرفتيش فين كيتواجد الماء، واش موجود ولا لا؟ والكميه الموجودة هي اللي غتحدد لك مشروعك الفلاحي او تعفيكم وتحدد لكم اماكن الحفر والعمق المطلوب تجاه المياه، وايضا كنعطيكم المسافة الامنة بين البير والبير بواسطة دراسة ميدانية بطريقة علمية جيوفيزيائيه باش نعرفوا اماكن تواجد المياه، واش تستحق الحفر ام لا، ونعطيكم فكرة على نسبه المياه الموجودة. عندنا اكثر من 15 سنة تجربه وخبره في الميدان، عملنا مع شركات متعددة وطنية وخاصة في كافة انحاء المغرب. كنخدموا بطريقة هيدروجيولوجيه وكنحددوا اتجاه المياه تحت الارض. كنعطيكم تقرير مضبوط مصحوب بنتائج ديالو باش تعرفوا فين تحفروا كل بير. شنو كتسناو؟ تواصلوا معنا، فريقنا رهن اشارتكم. 10:30، بدينا مع 4 ديال العشية، العشرة وقسمين دابا إن شاء الله الرحمن الرحيم البوادر ديال الماء كتنطلق، وتفضل بطبيعة الحال جا الله تعالى وسي محمد من خريبكة اللي جا نقب لي أنا بطريقة جديدة على الماء. كنوجهوا ليه منا التحية، الشكر والتقدير. هذه البلاصة راه موجودة في الشعيبات تابعة لإقليم الجديدة. حنا الآن كما كتشوفوا مباشرة تبارك الله هذا الخير. حاليا راه تقريبا واحد 100، ما بين 100 110 دابا، مازال غنزيدو حتى 120 تقريبا ان شاء الله باش يكون الخير كثير. كنشكروا السي محمد على المجهودات اللي قام بها وعلى التواصل معنا. نتمناو من الله ان الناس اللي كيسولوا عليه هنايا باغيين ينقبوا بطريقة جديدة ديال الماء ان شاء الله الرحمن الرحيم. شكرا سي محمد، شكرا للجميع. تبارك الله، ساعة دابا هو خدام. انت اخو الله يرحم الوالدين. شوف اخويا، شوف بارك الله. حط اخويا، حط. شوف اخويا محمد، شوف الله يرحم الوالدين، الناس خريبكة. كنشكرك اخويا محمد. محمد استاذ محمد المهندس مدينة خريبكة، تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. ما شاء الله ما شاء الله، الخيرات هذه تبارك الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل عليك رسول الله.